في حياتي ما شفت منظر زي ده. لسه مقابلني بيقول لي انت قلبك ميت عشان تمشي هنا بالكاميرا بتاعتك. Weed, but that's it. ملقى في زبالة. أي حد بيسمع كلمة إنجلترا عمره ما بيتخيل إن ممكن يكون في مدينة جوه البلد دي ممكن يتقال عليها إنها مدينة فقيرة. ولكن في الحقيقة ده واقع وموجود، وهي مدينة اسمها جيويك. كل عوامل الفقر موجودة في المدينة دي. نسبة البطالة كبيرة، مفيش أشغال، مفيش شغل. الناس اللي عايشة هنا وبتعتمد على معونات الحكومة كبيرة جدا، لأن طبعا محدش شغال، قاعد في البيت بياخد معونات، فالحال هنا ماشي كده. طبعا مع وجود بيئة زي دي فمعدل الجريمة بيزيد، المخدرات بتزيد، بيأثر على التعليم. المدارس موجودة بس الناس مش عايزة تبعت أولادها المدرسة، أو الناس دي أصلا مش مهتمية إن أولادها تتعلم، فكل ده بيأثر على المدينة دي، وهي العوامل دي اللي خلت المدينة أفقر مدينة في إنجلترا. البيوت دي في الأساس كانت مبنية في العشرينات عشان تبقى مصيف للعمال، فاتبنت على شكل شاليهات وبيوت على البحر بحيث إن هي الناس تيجي تصيف فيها. ولكن بعد كده في ناس كتيرة جدا من لندن بدأت إن هي تتجه لجي ويك عشان تبعد عن الغلاء في لندن. طبعا جي ويك ما كانتش مدينة مجهزة أصلا، كانت معمولة للمصيف، فالناس جت بدأت إن هي تستقر هنا وتعيش في البلد دي وتعيش في البيوت دي، البيوت اللي هي أصلا ما كانتش مجهزة لأن حد يعيش فيها مدى الحياة. طبعا نظرا لسوء الأحوال المادية في المدينة هنا، فتلاقي محلات زي دي كده بتبيع عفش مستعمل، ودي حاجة أصلا نادرة جدا إن أنت تلاقي مكان بيبيع عفش مستعمل في إنجلترا. البيوت مش بس قديمة ولكن كلها متشققة، يعني تحس إن البيت أصلا هيقع في أي وقت. بعد الجسر ده هنخش على أفقر حتة في المدينة وهي اسمها بروكلاند. دي تعتبر أفقر حتة وأخطر حتة، فأنا داخل بالكاميرا بس مش واخد أي حاجة تانية معايا. ده المفروض إن ده بيت مهجور تماما مفيهوش أي حد. خلينا نبص بصة كده جوه. اما الواضح ان هم هنا مستخدمينه كملقف للزبالة، بيرموا فيه الزبالة، بس المفروض ان ده كان بيت عادي يعني، بس محدش عايش فيه دلوقتي. انا عمري في حياتي ما شفت منظر زي ده في انجلترا. تبقى ماشي في شارع عادي وتلاقي الزبالة محطوطة كده على الارض وجنب البيوت عادي جدا والناس عايشة. بين كل البيوت في ممر كده بيدخلك على الشوارع التانية. واحد لسه مقابلني بيقول لي انت قلبك ميت عشان تمشي هنا بالكاميرا بتاعتك. قلت له عيب عليك، انا من مصر، يعني محدش يعرف يجي علينا، احنا جامدين قوي. عايز اقول لكم ان الريحه هنا لا توصف، يعني اكنك ماشي في خرابه او مقلب زباله، مش مكان خالص منطقه الناس عايشه فيها. مدينه جيويك موقعها متميز كمدينه ساحليه، ويمكن ده اللي خلى ناس كتير نقلت عيشتها المدينه دي في الاساس. ولكن الواقع اللي محدش هيقدر يغيره هو تحول المدينه دي لمكان ناس كتير تخاف تروحه. واضح ان ده بيت بس يعني ايه اتقلب برضه ملقف زباله. خلينا كده نخش نبص بصة. مش عارف بقى ممكن نلاقي ايه، بس نحاول نخش. ده منظر البيت من جوه، ممكن يكون في حيوانات جوه. في بيانو قديم اهو
وحمام ومطبخ، تحس انه بيت من نهاية العالم يعني. بعد ما الناس سابت بيوتها وبتاع والعالم بقى فيه وباء، ده الحاجات اللي باقية. هي الفكرة بقى مش في البيت نفسه، يعني الفكرة في الناس اللي في المنطقة هنا عايشين ازاي جنب البيوت دي. ان واحد سايب العربية بتاعته دي هنا بقالها فترة، فواحد حط له ورقة قال له عايز تبيع عربيتك اطلبني على الرقم ده. بص عربية تحس ان بقالها 100 سنة واقفة هنا. دي المفروض ان دي الحديقة اللي الاولاد مثلا بيلعبوا فيها، شكلها عامل كده كلها زبالة. So how long you been living in Jaywick? Since July. Only recently. And it's No good. So what made you move to? I just wanted to be near the beach, you know? And like, I've got grandchildren in Essex, so I wanted to be near them. I've done all the floors, decorated the bathroom in 1 month, do you know what I mean? But no, she won't give me my money back. And she's putting it up for auction. So just be careful walking around here, because it ain't a place that you should walk. And yeah, police every day, druggies up and down, you know what I mean? I smoke weed, but that's it. I've gone from being a happy woman to sitting around in my dressing gown smoking weed at this time of the day. So where would you want to move to? Just away from here. Yeah. Very far away from here. I'm going to call the council about my weed. Well, how about calling the council? You're telling me you can only smell mine? Yeah, don't stay around here after 5 o'clock. Okay. Thank you. You can look after yourself, but trust me, there's naughties, yeah? Yeah. Thank you. 6 bikes. Go. Because they will. Thank you. It's all right. Have All a right. good day. You too. كانت زيارة مدينة جيويك نابعة من فضول عندي لما عرفت انها افقر مدينة في انجلترا، ولما زرتها اكتشفت ان اللي بيتقال عليها في الصحف والاعلام ما يجيش جزء بسيط من الحقيقة، لانها للأسف صعب اصلا ان اي حد يعيش فيها. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش دعمكم دايما هو اللي بيخليني مستمر، فلايك للفيديو، شير، اشترك في القناة لو مش مشترك، يعني هكذا. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي.